حبيبي تيتا، أنا يا روحي تيتا. طبعا هو لسه التجهيزات بيروح. انت زعانة يا تيتا؟ لسه هلا حيتحمم. احنا لسه حاطين كريم على عينينا ولسه حناخد shower هلا. روحي تيتا، صح شبه رامي؟ انت شبه رامي، انت شبه رامي. هلا بس يجي رامي بدنا نشوف ايش بده يقول على رامي. is big brother now. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.